الطريقه. الحمد لله، oui، ربي طلق سراحي. Les avocats عاونونا بزاف، les avocats و le CLND، je veux dire راهم واقفين مع كاع الجزائريين، ماشي غير الحراك. نقول لك تقولوا بلي غير يديفانديو غير في الحراك، لا لا. Moi le jour de l'audience تاعي c'était ils ont défendu كاع المظلومين، كاع les Algériens المظلومين وكاع الجزائر اللي راهي مستعمره. Je veux dire ça. وعطاو الدرس، بهدلوا les magistrats، بهدلوهم. لو كان انا جيت في بلاصة les magistrats هذوك ولا غير نحشم، parce que عاودوا لهم كاع القرايه. عاودوا لهم القراية مدربة. عاودوا لهم كاع القرايه، كلش. انا اللي ما نعرف والو في القانون فهموني كلش، فهمت. تعلمنا القانون منهم. تعلمنا القانون. المحاكم تعلمنا. وفهمنا باللي القانون ما راهوش يطبق، ماهوش يطبق القانون. ما راناش ندومونديو لهم الانسانية ولا l'humanisme. يا ولدي طبقوا القانون، c'est tout. ما ترموش الناس في الحباس. عباكو شنو الحبس؟ الحبس عقوبه شديده، هذا عقاب كبير. ما ترموش الغاشي هكذا في الحباس، des gens ترموهم في الحباس، واحد ما يتمناه. هذا شو نقول لكم؟ واش درت انا؟ درت التليفون ترموني في الحبس. هذا قانون هذا؟ Voilà، ça prouve encore que dans quelle institution on donne des ordres، quand on donne des ordres et on se contente d'exécuter, c'est l'armée. Et voilà, ben ça, ce qu'il fallait démontrer, ça prouve Ouais, bien. Voilà. Même الشعب الجزائري كاع وقف معك. يعطيكم الصحة. تحية ذوبة. Merci les avocats، merci الشعب الجزائري اللي وقف معايا. انا تاني نوقف معاهم partout où ils seront ان شاء الله، و je vais pas، on va pas laisser tomber. كنا حابين يطلقوك بكري تكوني مع la journée de la femme اليوم، وخرجت للنضال. على كل حال ما خرجت دير la fête. L'essentiel راني هنايا معاكم. L'essentiel راكي معنا. راني نقصر معاكم. الحمد لله، ça fait. Prochain vendredi أريد Alger. أريد Alger. 13h30. 13h30، ماشي 10 ونص. ماشي 10. وهاد الخطرة في وسط الشعب. ان شاء الله. Voilà. Ça fait plaisir اللي راكي معنا، والحمد لله على سلامتك. وما كانش المسمن؟ كاين. كاين. كاين، اكدي لي على هذه. Un mot à ta maman، à ta maman et aux parents، à ta maman. Tout d'abord سمحوا لي، parce que انا ما غتليش عمري كي رحت للحبس. خلي انا نعاني الحبس، c'est pas grave، mais عباك واش قلقني؟ C'est mes parents. ما قدرتش même pas نقول لهم راني في الحبس. على بالك حكموني comme un rat، ils m'ont piégée comme un rat. داوني من هنا la cellule بوب، نحاوني تليفون، دخل la cellule. قلت نحلل فيهم، خليو لي برك نقول لهم راني في الحبس، هذا ما كان. Je pouvais ni appeler un avocat ni je pouvais rien faire. الحمد لله y avait un avocat هذاك تاع الحراك في la salle، شافني وحدي، شافني هكذا جيت للحكم. كي دارت لي الايداع هذيك la juge، كي دارت لي الايداع هو شافني هكذا، قال لي les gestes، mais il a pas le droit de parler avec moi. قال لي انت راكي وحدك؟ قلت له oui. قال لي انت حراك؟ قلت له oui. قال لي خلاص راني هنا، دوك جبت ال dossier تاعك. قلت ما je me suis sentie un peu soulagée، هذا ما كان. Sinon والله انا mes parents نطلب لهم السماح، j'ai même pas pu les prévenir. اكتشفوا من الفيسبوك باللي راني في عندهم بنتهم تحب. كيف. زين الدين وطارق، يعطيك الصحة طارق الأحرار. كان الأحرار. أروح أروح، لا لا معليش، خلي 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 يحشم، معليش. خدموا في الخفاء. ان شاء الله. Et merci beaucoup à mes parents. Moi, je suis très fière d'eux. J'espère qu'ils sont fiers du produit qu'ils ont fait. هيا، merci، صحيح. ميرسي، هيا.